حسام بصل، مصور لمنصة ميغافون. تم الاعتداء علي امبارح اثناء تغطية الصحفية بمنطقة انصار من قبل حزب الله. فامبارح كان عندي انه بدي غطي بدائرة الجنوب الثالثة الانتخابات. شفنا الديمقراطية اخر شيء لما بلش تطلع نسب الاقتراع قد هي عم بتكون، وعم بتكون نسب الاقتراع واطية اللي هي بلشت من الساعة 5، فانه هونيك الشبيبة بطل في عرس ديمقراطي، يعني صار في مضايقات للمندوبين جوا، وصار في انه بعد هذا الوقت انا هون صار معي الاشكال. يعني في مندوبين انا وعم بصور يصير انه لا عم بتصور ما تصور، انه ما في خروقات وفي شيء يعني، ومش عم نزعبر نحن. وبهذا الوقت كانوا المندوبين انه بلشوا يضغطوا على رئيس القلم ويضغطوا علي بين 5:30 ل6:30. بهذا الوقت طلعت عملت اخر جولة بمركز الاقتراع وفالل، فانا نازل على الدرج باكل قنينة مي براسي، انا وظاهر لبرا لقيت الدرك على الباب، فعم بسال الدرك انه اي ساعة تسكروا صناديق الاقتراع ولانه بدي فوت غطي الفرز. بهيدي اللحظة بيجي حدا بوجهي بيوقف بيصورني، لابس بطاقة الصحافة، بيطلع فيها هيك وبيسحبني وبيقول لي امشي معي يعني. فقلت له انت مين؟ قال لي حزب الله. قلت له شو حزب الله؟ بالصدفة انه في حدا، في مندوب للائحة معا نحو التغيير قاطع من حدي، فقلت له انه please خليك معي لانه بطلت مرتاح وحاسس بمحل حكون عم باكل قتلة. وبهذا الوقت انه كان في بلشت عالم بلشت تتجمع حوالي يعني. بهذا الوقت انه صار انا بمحل عم بمشي بسرعة والمندوب عم يمشي بسرعة وتوتر الجو، بطلت فهمان شو عم بصير بهذه اللحظات لحد ما وصلت على المكتب وصار في ناس عم تخبط على الابواب انه بدنا المصور اللي عندكم جوا جيبوا لنا اياه لهون. بهذا الوقت هن عرفوا انه انا ميغافون يعني، وهون صار في شراسة اكثر بالتعاطي معي كصحافي او مصور لميغافون بمنطقتي النبطيه. بقيت ناطر لحد ما وصل حدا من المعلومات قال لي انه انا جاي اخذك. ضبضبت الاغراض وظاهر لبرا، وطبعا المعلومات قطع قدامي يعني، بس انه هو كان صف على الثاني من الشارع يعني. بهيدي اللحظة بلاقي حدا بوجهي عم بدل علي، عم بطلع على يميني لقيت في اكثر من 10 اشخاص راكدين لعندي يعني. فانا بدي افطل ارجع واهرب على المكتب، كنت انه اكلت حدا بينط بيلبجني بوقع على الارض وبطلت عم افهم شو عم بصير يعني. بوقع على الارض بس قدرت احمي وجهي واعمل هيك، بس جلوه في على الارض، في حدا كمان بشعراتي صار عم بيشحطني، هالقد كان زبال الوضع. في حدا يا عميل منا اياه بدنا نضربه، في حدا باكي بلحظة انه حدا بيسحبني من بين دايهم، وفي الشاب اللي سحبني بياكل سكينة براسه يعني. لما شفته كان عم ينزل دم من هون قال لي انا اكلت سكينة، وبقدر ازبط من بين دايهم وجريهم لحد ما انا فوت على المكتب وارجع اقفل الباب على حالي. فبهذا الوقت انه بصير في مشكل بينهم وبين لائحة معا نحو التغيير، وبيعلوا مع بعض الشباب فوق. انا بقعد جوا بيجيبوا لي الصليب الاحمر، بيرجع بيجي حدا من المعلومات بيقول لي انه انا جاي اخذك، وقال لي في دورية برا ناطريتك تفضل انه انت هلا بامان. بطلت اوثق بحدا يعني. وهو الصليب الاحمر عندي بفوتة الرابط انصار، او الرابط اللي اجى عم بخبرني عم بيقول لي انه انا بدي اعتذر منك انه انت هلا بامان ونحن حلينا الموضوع، انه لا خلص نحل الموضوع حبيا وبنصالحهم مع بعض، ما بعرف شو بنصالحهم مع بعض، في واحد كان عم بيموت. الماكينة الانتخابية هي اللي هجمت، بقول لهم لا انه هيدي منا الماكينة الانتخابية وهول منهم حزب الله وهيدا تصرف فردي اللي صار يعني. وهو انه لما طلعت على يميني انه هن في الماكينة مثل ما هي صارت بصدري يعني، مش بمحل ثاني. وهون بيعلقوا هن وياه، ففي صبية بتكون عم تصور الرابط فبقشط التليفون بكب لها اياه على الارض. فوج تدخل للجيش هو اللي ظهرني من المركز، وبرا عامل طوق امني وكان في الجيش معه الدروع، ظهرت بين الدروع فوق يعني فوق راسي. وصلت على سيارة المعلومات من هونيك اخذوني المعلومات على مخفر نبطية، فوصلت من النبطية دغري على مستشفى الجامعة الأمريكية. عملت صور، طلع انه في ردود بالاضلاع، في بالفخذ، بالكاحل، بصابونة اجري، في بالكواع وفي براسي. كحزب الله بدناش نقول ثنائي، ممكن جماعة الحركة محل بحبوا الكاميرا يعني ما عندهم مشكل بالكاميرا، بس الحزب بتحس انه عنده فوبيا من الكاميرا يعني، بس يشوف صحافي بيتوتر، اذا مش صحافي اي حدا حامل كاميرا يعني هو حيتوتر من الكاميرا، كثير بيكرهوا الكاميرا ما بعرف ليه. بالنبطية إذا بدك تمشي أنت وحامل كاميرا أول حدا ممكن يجي لعندك من حزب الله بصير بده يعمل معك تحقيق يشوف ال data المصورة وكل الأخبار يعني، مع أي أساس بده يجي ياخذ قرار إنه في مصور ممنوع يجي يصور هون، بس يعني أكيد بدي أرجع أطلع صور بالنبطية يعني، أنا ابن النبطية يعني. ما بديش اكون عم صور، ليه ما بدي اطلع اصور فوق؟ اذا بتطلع لفوق الجو العام بالمنطقة بيكون انه اذا بتحكي عليهم شو اجى السحسوح ولا ما اجى السحسوح. يعني هيدي فكرة السحسوح حنضل عم نشتغل بالنبطيه وبالجنوب لنلغي فكرة سحسوح هي مسيطرة على العالم فوق، مخوفين العالم.